السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو سانتيريس بزاف للناس اللي يلاه باغيين يبداو، ماشي الناس اللي ديجا خدامين. دونك الناس اللي يلاه تيفكروا انهم يبداو، هذا الفيديو مهم لكم بزاف. غادي نعرفوا فيه شنو هو التداول الافتراضي وفين نقدروا نديروا التداول الافتراضي بطريقه بوكو بليز اورغانيزي، ما منظمه، وما نزقلوش هاد التمرين هذا المهم. دونك بقاو معنا حتى الاخر باش نبينوا هذا الشيء كما قلت لكم. الوغ اونكور اون فوا، السلام عليكم. مرحبا بكم في انفستيغ اون بورس، لاشين اللي كتهضر لكم على البورصه المغربيه كالعاده. شنو غادي نهضروا اليوم؟ على واحد السؤال اللي تطرح بزاف المرات، هو لو تريدينغ فيرتوال او التداول الافتراضي. كيف شنو هو، كيفاش غادي نديروه، وفين غادي نديروه، ولاش تيصلح؟ لو شنو هو التداول الافتراضي؟ السؤال اللي ساهل الجواب ديالو هو انك ما غاديش تحتاج يكون عندك فلوس وحال كونت في بنكة باش تقول مع راساتك في اعماق الشخصيه: بغيت نشري هاد لاكسيون، بغيت نبيعها. دونك هضره وصافي، ما كتونجاجيك في حتى حاجه. هذه هي التداول الافتراضي، انك كتاخذ قرارات ديال البيع والشراء على واحد اساس ديال واحد الراس مال في راسك، بلا ما يكون هادشي واقعي، بلا ما يكون حقيقي، بلا ما يكون هادشي تيونجاجي انك تحط فلوسك في البنكه وان هذاك الاوردر يتيكزيكوتا. وبيان سير بما ان هادشي افتراضي، فالربح اللي غتجينيري من هادشي افتراضي، كوم الخساره حتى هي افتراضيه. وهذا هو لوبجيكتيف. هادشي علاش تنديرو هذا؟ باش جوستومون نتمرنوا قبل ما ندخلوا للمعمعه ديال بصح، باش نشوفوا نولفوا شنو هي البورصه كازا، نشوفوا التغيير. لان بزاف بنادم ما حدو باقي بعيد عليها، راه عنده افكار مغلوطه كتار. باغ كونطخ، ملي كتدخل لهاد سميتو، يسوفي غير واحد السويمينه، جوج سيمانات، شهير. وانا كنصحنا مينيموم شهير ديرو في هاد تريدينغ فيرتوال. تيبانوا لك حوايج جديد، تيبان لك واحد الافكار المغلوطه ديال انا غادي ندخل ب 20 ب1000 درهم وغادي نخرج من 2000 درهم في يومين. راه ميمكنش، سي امبوسيبل ماتيماتيكمون، سي امبوسيبل. فهمتي؟ غادي يبان لك عاوتاني كوم كوا راه نقدر نخسر فلوسي كلهم في نهار. حتى هي ما يمكنش نمشيو لك فلوسك كاملين في نهار، امبوسيبل، واخا ما عرفت شنو تكون درتي. دونك حتى هي سيستيماتيكمون امبوسيبل، ممنوعه، ما تقدرش. دونك هاد الحوايج بحال هذوك الافكار المغلوطه اللي واخا حنا قلناهم وشرحناهم مثلا في لاشين ان فوا، مازال الناس تيسولوا عليهم. الا درتي هاد التمرين هذا، فراسك غادي تبدا تكتشف شي بزاف د الحوايج، وتبدا تشوف الميكانيزمات غير راسك. النيفو الاخر ديال التريدينغ فيرتوال، وتكون تعلمتي شويه ديال الاناليز تكنيك، وتجي تريدي على اساس دوك لي زاناليز، على اساس دوك القرارات اللي خديتي تاخذهم بطريقه عقلانيه وسميتو. الوغ تروا كونديسيون باش دير هاد التريدينغ هذا يكون مزيان، يعني يكون عنده هدف. واحد، خصك ان سيستيم فين غدير هادشي، خصك شي بلاصه فين تحط هاد لي تريد ديالك. ماشي تقول اليوم انت مريح طليتها غادي نشري ميكرو داتا ب 633 درهم صافي وتمشي. خصك ان فغي سيستيم دو سويفي، وخصك تحقق ديك هذيك اللي حطيتي غنشري ب 639، خصها تكون ايفيكتيفمون تقدر تشري هذاك النهار. ماشي تقول انا نشري ميكرو داتا ب 540، مازال ما تقطعيهاش لتما، وخاصك تسنى واحد العام اخر بوتيت باش تنزل لك لتما. فهمتي؟ خاص داكشي اللي تدير يكون عقلاني ومحطوط في ان سيستم. دونك اول كونديسيون هو يكون عندك ان سيستم دو سويفي كي تو بيرمي، اللي يمكنك انك تشوف واش هادشي اللي قلتي شنو قلتي من قبل، واش بصح ولا حاجه. ثاني حاجه هو انك خصك تحط نفسك في لي ميم كونديسيون، يعني في نفس الشروط اللي انت غادي يكون عندك نهار افكتيفمون غادي تبدا التريدينغ الحقيقي. يعني الا كنتي كتسنى ان غادي يكون عندك واحد الراس مال في الاول ديال 10000 درهم، ما كاينلاش تدخل الكونطون بورس الكونت فيرتوال وديرو ب 2 مليون درهم. راه ماشي انت غتحط 2 مليون ديال الدرهم غتربح. انت غادي يكون عندك 10000 الدرهم، يعني القرارات ديالك خصهم يتماشاو مع الكابيتال اللي عندك دابا. دونك هذا هو الخطا الكبير اللي كيقدروا يوقعوا فيه الناس، بويسكو سي غراتوي يطلق راسو تسريح. ثالث حاجه، كي خاصك تنوطي كل حاجه تكتبها. ها علاش خديت القرار، ماشي غير تجي وتلوح القرار غير هكاك. ها علاش غنشري، ها علاش غادي نبيع. لان الهدف من هادشي هو التعلم. ولا ما كتبتيش علاش خديتي القرار، ما تعلم حتى والزر غتبقى كضرب هذيك. انا عارف راه في راسي، راه هي ما عارفش، وما عمر شي حد كان عارف الفكره كاينه في راسو ما كاينش مكتوبه في شي بلاصه. دونك باش تثبت شي حاجه كيخصك تكتبها، ايديالمون ورقه وستيلو، يكون عندك كارني تكتب فيه. هذه احسن حاجه. ما بغيتيش تنزل ما تواضع معنا الورقه والستيلو، اخويا خدم التليفون، خدم اكسل، خدم شي حاجه اخرى. مي احسن حاجه هي الورقه والستيلو. كتب وامسح، كتب و
باسكو ملي كتكتبها تتعقل عليها واحد السيرفو سي ان ايفي بسيكولوجيك اللي معروف او نيفو ديال الديفلوبمون بيرسونيل. الا بغيتي شي فكره ترسخ في الدماغ ديالك خصك تكتبها، وكل ما كتبتيها كل ما كتزيد ترسخ لك. تكتبها بيدك ماشي طابيها في البيسي. دونك هادشي اللي هما ثلاثه ديال الحوايج اللي غادي يمكنونا اننا نديروا هاد لو تريدينغ. غادي نحاولوا ندخلوا نشوفوا فين غنقدروا نديروا. فانا جو بروبوز مثلا لا بلاتفورم ديال وفا بورس، واخا راه ما تنديرش لهم الايجار وهادشي ما مخلصينيش عليه وما والو، وما تنشكرش باباهم لا هما لا حتى واحد اخر. كل كاع لي بلاتفورم في المغرب كياكلوا النار زقنا فابور، ما عندهمش لي كوميسيون ديالهم طالعين بزاف. دونك بالنسبه لينا ما كنشجع حتى واحد على حتى بلاتفورم. غير ما عندنا زعما مخير في الكنافد كنفود، راه ما عندك ما دير كتاخد شي واحد باش ديروا به ليكزيرسيس. دونك فو كون سوا كلير، وفا بورس ما عندها علاقه بيا في هاد لافير هادي. مي جوستومون عندها جي ديجا تيستي هاد الكونت فيرتويال عندهم، وغادي نوريكم جوستومون راه خدام، غادي نشوفوا دي زيكزومبل غير فيه. الوغ كتدخل وفابورس.com كتمشي لدوفونير كليون. وفابورس غتلقى فيها بزاف المعلومات، غتلقى كلشي غولاتيف غير لا بورس. غتمشي لدوفونير كليون. دوفونير كليون ملي كتكليكي عليها كتعطيك واحد لي زونغلي هنايا. كتشوف بورتفوي فيرتويال، تكليك على بورتفوي فيرتويال تدخل كدير الانسكريبسيون ديالك، السميه، لا دات نيسونس، التليفون، المسائل، لي زانفورماسيون و لادريس ايميل و المود باس اللي بغيتي تستعمل. لادريس ايميل مهمه لان هي اللي غادي تكون كتدخل بها، فهمنا. ودير هاد هاد الكود هذا هنايا صافي، ودير كونفيرمي غادي يدخل. غادي ديك الساعه تيصيفطوك ميل كيقول لك جو بونس راه كرييتي هذا، واش تي كونفيرم وصافي، وكيقول لي عندك البلاتفورم ديالك، الكونت البورتفوي فيرتويال ديالك. ندخلوا لديالي انايا. غادي كنسقل باسكو باش ما نغلطش، لان انا اكبر غلط في الدنيا في هادشي ديال لي زادريس وديال لي مود باس. يلا ما تحشمناش هكاك صافي. دونك فوالا ملي كتدخل كتلقى مي بورتفوي فيرتويال، تقدر تكري ان نوفو بورتفوي. هذا هو اول حاجه. يعني بالنسبه لك انت ملي تدخل، انا غتلقى عندي واحد جوج هنا. غادي تكري واحد البورتفوي فيرتويال، ولا بغيتي تسوبريمي شي واحد. آه نوريك واحد ديجا اكزيستون كاسكو سا، ولا نمشيو نديرو عاد. مثلا هذا لو بورتفوي انفستيغ اون بورس. كنت درت واحد الى الناس اللي معنا مقتنعين، درت واحد لا سيليكسيون ديال لي زاكسيون في شهر 12 ديال العام اللي فات، اللي قلت سافا سي دي زاكسيون اللي غيمشيو بعيد كوتي لون تيرم. يعني من الاحسن الانسان يكون عنده في اللون تيرم هاد لي زاكسيون. فشنو درت في هذيك اللحظه؟ خديت دوك لي زاكسيون، خديت تقريبا 20,000 درهم بار اكسيون. ديك لا ليست كامله اللي خرجت، ديك ليتود داكشي اللي خرجته، خديت فيها 20,000 درهم بار اكسيون، تقريبا بلوز او موان 20,000 درهم. سي فهمتي غير تقريبيا. لو توتال ديال داكشي اللي كنت حطيت جو بونس كان واحد 200، كيف مثلا البري دو ريفيان موين بونديري واحد 234,000 درهم. كنت حطيت انا جو بونس هنايا 400,000 درهم في هاد 40 مليون في هاد الكونت ديدي لون تيرم. دونك سي با ان كونت كور تيرم، سي ان كونت بور لو لون تيرم. حطيت فيه هذا وقلت زعما غادي نكري 20,000 درهم بار اكسيون. هادشي درتو في داك الوقت بداك لو كو دو ريفيان ديال داك النهار بالضبط، وقديتو. الا جيتي تشوف غير من شهر 12 لدابا، فهذاك البورتفوي اللي كرييت تيدير 22%، على اساس واحد 23 مليون اللي كانت انفيستات فيه، دارت 22% وجايبه 53,000 درهم او جور دوجوردي. وبيان سور كاينين دي زاكسيون هنايا اللي كانوا طلعوا كثار من هاد المستويات اللي كاينين فيهم دابا، وكاينين دي زاكسيون اللي عطاو ديجا ديفيدون. دونك راه كاين ارباح كبار من هذاك. بغينا زعما افينيو لا شوز، بيان سور ما نخرجش، ولكن او موان كونسيديري لي ديفيدون اللي تعطاو في هادو، راه غادي تزاد واحد 3 ولا 4% هنايا ديال البيرفورمانس اوسي اللي داخله في هذا. دونك هذا هو سميتو هنا تيقول لك فوالا البورتفوي ديالك كيفاش مديور، فين محطوط اكثريه ديال لي زاكسيون. وهنا تيشوف لا بيرفورمانس، هنا البري دو ريفيان بشحال شريتي، مضروب في واحد القضيه غادي نشرحها لكم.
هنا البيرفورمانس يعني كل اكسيون شحال دارت لك، مثلا السي تي ام يلاه جايبه لك 2.15%، كوزيمار 26%، افريقيا 7.9%. اللي كيتلاحظ ان كاع دوك لي زاكسيون اللي اختاريت في شهر 12 اليوم كلهم بوزيتيف، ما كاينش شي وحده فيهم نيجاتيف. هادشي راه بالوقت ديال اليوم غير دابا كلهم بوزيتيف. كاينه اللي مدخله مثلا بحال سناب جايبه 66%، خدينها اليبوك ب 434.25 باش مقيومه، كتباع دابا ب 722. دونك هذا هو الفرق، وفرق زوين. دونك من اليبوك شحال غادي تكون واحد 20 ميل كالك درهم كيما قلت لك، واحد 2 مليون وشي حاجه. دابا راه جايبه واحد 13000 درهم، اكثر من نص ديال الارباح. فهمتي؟ دونك هذا هو ان بورتفوي، هذا كرييتو ومازال مثلا نقدر نزيد فيه. مع انا نهار كرييتو غير باش نتيستي هاد السيستيم هذا، باش نتيستي، باش نعقل على داك البورتفوي اللي خديت اليبوك، داك لا بروبوزيسيون اللي كنت درت في اللون تيرم، واش ايفيكتيفمون مسلكه ولا ما مسلكاش. او جور دوجوردي راه احسن من الكور تيرم ديالي باش تعرف. 22% فيها 21 تقريبا، انا 22%. دونك ميم مون بورتفوي الحقيقي ديال دابا رانا في 22%. دونك صافا، رانا بحال اللون تيرم ديالي ماشي مشكل. نعاودو نرجعو غوتور لا ليست ديال لي بورتفوي اللي كاينين عندي من قبل، باش غنكريو واحد ديال التعليم. دابا نديرو كري ان نوفو بورتفوي باق. تيقول لك البورتفوي غنسميوه، تعطي واحد السميه، غادي نسميوه بورتفوي، المهم نسميوه اسي ياك. كيقول لك شحال بغيتي ديال ليسبيس تحط هنايا. ما قلنا لكم ما تنساش شحال تقدر تحط في الكونت الاول ديالك، شحال تقدر تميزي في الاول في الفلوس. هذا الشيء باش تجرب، لان خصك تحط راسك في نفس الشروط اللي غادي تكون فيهم ملي غيكون داكشي حقيقي. خصك تحط راسك تقريبا فيهم بجوج، ما عندكش نفس الضغط ديال الحقيقه، ولكن او موان كتحاول تقرب ليها. دونك مثلا اون فادير شي حاجه بحال 20000 درهم، اولا غندير لكم باش بديت انا اول ديبول اللي حطيت 28000 درهم اللي كنت حطيت اول نهار في البورصه باش بغيت نبدا. بورتفوي بيان كري صافي، كتجي كتلقاه هنا حتى هو في لا ليست عندك. ميتنون كتجي كتكليكي عليه، ها هو كيقول لك راه ما فيه والو. ها هو عندك 28000 درهم. شنو تجي تدير اشا فونت اكسيون. ملي كدير اشا فونت اكسيون تيجي هنا تيعطيك لي فالور، كتمشي تقلب على لي زاكسيون. هاد فالور شتيها، هاد فالور هادي تتقلب على لاكسيون اللي بغيتي. مثلا انا مغرم الان بصوناسيد، انا عايش مع لامور اللي خلاوها. دونك كنقلب على صوناسيد، كيقول لك دابا هي بشحال طيحها ب 566 درهم ياك. شنو غادي نشوف؟ غادي نجي اوترومون، غادي نقول انا باغي نشري صوناسيد، اولا غنمشي للمارشي هنايا. غنمشي للمارشي، غنمشي نقلب على صوناسيد. غادي نقول مع راسي، نكون درت واحد الاناليز من قبليتو. مثلا غادي نسهل عليكم من الاخر الاناليز ديالي، مجموعه من لي كيستيون. غنقول ان النيفو 566 ان مانتيريس، هاد النيفو 560. دونك تنوطيها في راسي، بغيت نشريها ب 566. دونك شحال خصني نشري؟ خصني نعرف الثمن وبشحال لاكسيون، الثمن باش بغي نشري وشحال ديال لي زاكسيون باغي نشري. هنا غادي ندخل بالربع ديال الكابيتال ديالي، يعني au lieu de 28 000 درهم اللي عندي غادي نقسمها على 4، غادي تجيني 6000 ماشي بلاتي 820 وي 52 درهم. دونك 5200 درهم، 5200 درهم. سي صا وي 5200 بلاتي عرفتي رانا تلفت النوامر. 28 إلا قسمناها على 4 تعطيك 28 على 4 تعطيك 7. سي 7000 درهم. هكذا ديزولي هادشي المخ ديالي ولا حلزوني. 7000 درهم اللي باغي نشري في هاد لاكسيون ديال سميتو ديال صوناسيد، ونشوفو شحال غادي تجيب. دونك كنقولها مع راسي بغيت نشري ب 566. دونك 7000 على 566 سي اون في لو كالكول غادي تعطيك تقريبا واحد 12 اكسيون او ماكسيموم. دونك انا باغي نشري 12 اكسيون ديال صوناسيد
ديال 566 غنقيد هادشي في ورقة ديالي جو فو اشتي 12 اكسيون. من بعد في داك النهار نفسه في العشية مثلا غادي نرجع وغادي نشوف إلا لقيت أن إفكتيفمون في داك النهار داز بلوس كو 12 أكسيون ديال سوناسيد بداك الثمن كما قلت لك خص داكشي يكون حقيقي ماشي تكون كتفلى. إلا لقيت أنهم في الآخر ديال النهار داز كثر من 12 أكسيون ب 566 غادي نجي هنا في هاد اس سي ديالي ياك ونمشي نقلب على لاكسيون ديالي هنا سوناسيد تاك سوناسيد ياك 566 لا كونتيتي اللي بغيت نشري 12 اكسيون كنكليكي هنا على اشا. لو مونطون توتال ديال لي كوميسيون مهم خاصك تمشي تعرف راسك فين غتحل الكونت ديالك. الا كنتي غتحل مثلا فوا بورس وكنتي يلاه غتبدا بان كونت تيب ايكو دونك لي كوميسيون tout au complet تعطيك 1,43%. فهمتيني 1,43% صافي كيحسب لك هو المونطون بروت ديالك شحال غادي تبقى مالك هاد الجباده النت والبروت. النت البروت والنت هما راه مقلوب فهاد النت هو هذا ب 566 ولكن غتزاد ديك 1.43 غتبقى مالك بهادشي. سا ريست اون دوسون ديال ديك 7000 درهم اللي قلت لك تدير فاليدي فوتر اوردر ايتي اكسبتي وكدوز كتلقاه ولا عندك في البورتفوي شريتي 12 اكسيون ب 566. داكشي اش كنديرها في الاخر النهار حتى نكون تاكدت افيكتيفمون انه شنو تيجي. بيان سور شريتي ب 566 داك لي كويفيسيون تقاموا لك راه غادي تجيك بويسكو لو بري دابا راه باقي ب 566 فهي راه ما كتكونش مقيومه عليك ب 566 تقوم لك بكثر ديك 1.43% اللي زايده. وهنا كتبان لك ان البيرفورمانس ديالك كتهبط واحد شويه مع الدخله مع كل شريه كتلقى راسك البيرفورمانس ديالك راه هابطه. دونك مع الوقت في النهار تقدر تجي تشوف مثلا الا مشات 570 تبان لك انها راه افيكتيفمون غطات على دوك المصاريف اللي صرفتي وعاد وليتي بوزيتيف وانت غادي. دونك هادي مثلا اون اكسيون اون فا ريبيتي باش نثبتوا المسائل. عاوتاني بغينا ناشطيو وحده اخرى تنجيو في فالور تنقلبوا على مثلا اون اوتر اكسيون. كاين اون اكسيون مثلا تجاري وفا بنك 443 بالنسبه لي انا 443 مزيان انني نشري بها. غنتسنى بيان سور غادي نقول عاوتاني غناخذ لو كار ديال كار ديال الربع ديال داكشي 7000 درهم. شحال جاتها من اكسيون جاتها تقريبا واحد 16 اكسيون سي جو مو ترومب با غنشوفها هي باق 16 اكسيون وبغيت نشريها بلو كور ديال هذا اللي كاين دابا ماشي شي كور اخر. نديرو 15 اكسيون لان بانت لي كثر شي شويه فوالا. وعاد لي كوميسيون كما قلنا 1.43% بالنسبه للناس ديال ايكو. هذا خصك ديما تابليكي انت دونك كيقولك انت دخل لي كوميسيون ديالك اللي كيتحسبوا عليك باش كيتزادوا صافي في نفس الحاجه بنهار ابري داك الوقت الا لقيت انهم دازو دي زوردر بهذا الثمن سوبيريور ا 15 اكسيون جو في فاليدي. من بعد كنجي وكندير فاليدي وهنا عندي ديجا جوج ديال لي زاكسيون اللي شريتهم اللي غيكونوا دابا بويسكو شريتهم بالثمن السوق الاكتويل غيكونوا بيان سور نيجاتيف. راه الا قلتي السيستم بغيت نشريها ب 520 راه نقول لك 520 واخا سي با غيال واخا ما يمكنش راه غادي يقول لك لان هو تيسوي فيك اللي قلتي ليه غادي يعطيك. فمن الاحسن تكون انت مثبت شغلك وتفيريفي في الاخر النهار لي ديسيزيون اللي كتبتي في بوندون لا جورني غنشري هادي غنشري هادي غنشري هادي. نفس الشيء الا بغيتي تبيع مثلا سوناسيد بغينا نبيعو هاد لاكسيون هادي انا غادي نجيو عاوتاني عندنا كاين اشا فونت كتجي هنا كتكليكي لا فونت صافي وغادي تقول بشحال باغي نبيع. شنو باغي نبيع بغيت نبيع سوناسيد خلاوها الناس. هادي طريقة أخرى ديزولي ندير من هنا مثلا فين مشى ليا هذا عاوتاني هرب ليا. الوغ لو بورتفوي فيرتويال ديالي ايديتي مون بروفيل اش كنخربق حتى مي بورتفوي فيرتويال فوالا. انا رجعت لهداك البورتفوي ديالي طاك. غادي تجي عاوتاني دير اشا فونت اكسيون غادي نبيع سوناسيد
بغيت نبيع سون اسيد، نبيع 6 ديال لي زاكسيون ديال سون اسيد مثلا فونت، غادي نختارو سون اسيد، غادي نبيع 6. غادي نوريكم واحد القضيه باش تعرف هاد السيستم راه دايرينو غبي، راه ما تيفكرش اللي قلتيها لي هذا. ياك هي 65 نقولو مثلا انه لاكسيون مشات حتى 630 اللي نورمالمون ما تقدرش ديرها في نهار واحد ايتو، مي غادي نديروها ونابليكيو عاوتاني نفس الحاجه حتى في البيع راه كينقصوا لك نفس الشيء. فهمتي علاش هضرت لكم على لا كيستيون ديال الكنافد؟ هي هادي اللي كتخلص لهم 1.43% في البيع وفي الشراء، راك خدام عليهم راه تقريبا 3% كتمشي عندهم. هذا بالنسبه للكونت ايكو. دونك كوم سا 630 في لو كور كونتيتي 6 تو في فاليدي عاوتاني شنو غادي يوقع. غنشوفو بعدا سون اسيد هي كانوا فيها 12، دابا نشوفو واش غادي يتباعو. ملي غادي يتباعو شنو غادي يوقع؟ فوتر اوردر ايتي اكسبتي. شنو درت؟ واش درت لا فونت ولا درت لاشا؟ شتو بحال c'est comme si j'ai fait un achat ب 630 donc je me suis trompé. نبيعوه مثلا دابا عندنا كليكيت فون دابا سور سون اسيد مزيان ملي شفنا بحال هاد لافير هادي غنبيعو 12 وغنبيعو دابا حنا كاع ب 700. حنا كنحلمو ولكن في الحقيقة راه خصك تفيريفي كيما قلت لك تقول غنبيع بهاد الثمن هذا وتشوف واش ايفيكتيفمون في داك النهار تباع شي دوك 12 ساعة بداك الثمن هذا. عاوتاني 1.43% ما نساوهاش ونديرو فاليدي. هي 18 وغادي نبيعو شوف سي سيستيماتيكمون كيرجع اشا. دابا غنديرها في لا فونت باك فوالا. هي من 18 اكسيون رجعت 6 ديال لي زاكسيون. تجي هنا ليستوريك كتلقى الوغ الليكيديتي اللي دخلتي 28,000 درهم. شريتي سوناسيد ب 12، شريتي 15 ديال هذا ب 443، شريتي عاوتاني سميتها شريتي سوناسيد ب 630 وعاودتي بعتي 12 اكسيون ب 700 درهم لو مونطون نيت. بيان سور هنا كيقولوك لي كوميسيون. المشكل هنا هو ما تيقولوش لك شحال ربحتي افيكتيفمون، تيقول لك مثلا دابا ان انستون تي البورتفوي ديالك شحال داير، شحال لا بيرفورمانس ديالو اي دي تروك كوم سا. حاجه اخرى خصك تحسبها مثلا في كل مره تحسبها انت على الاكستيريور شحال ربحتي. مثلا شريتي ب 566 وبعتي ب 700 tu fais la différence. دونك هذا ما كاين في هاد لافير ديال لي كونت فيرتويال. كيس كون بو دير اوسي تقدر تكري تقدر عاوتاني تزيد في وسط بوندون هذاك الشيء. مثلا انت باغي دير واحد القضيه ديال ان كل شهر كتزيد واحد لو مونطون مثلا في الشهريه كتلوح واحد 3000 درهم ديال كل شهر كتزيد ان ابور في السولد ديالك كتزيدو كل شهر. غتجي دير ابور باق وتزيد. بغيتي دير لي غوتخي راه عاوتاني لا ميم شوز تقدر دير لي غوتخي. ها هو الكابيتال ديالك كيزيد يطلع هنا. دونك هذا ما كاين كيما قلت لكم على قولة الله اكبر. هذا سي تري امبورطون انكم تستعملوا هذه القضيه هذه. لابليكاسيون هنا كتمكنكم انكم تخدموها على خاطركم وشويه ديال البابراس. وي هنا فين كيقول لك لا بلي فالو رياليزي. فوالا نسيت هاد القضيه هادي. لا بلي فالو رياليزي كتحسب الى بعتي بويسكو هنا ايفيكتيفمون بعنا هذيك لافير اللي درنا ديال شرينا وبعنا كتخرج لك 1131 درهم au total. دونك ايفيكتيفمون هنا تيقول لك كون كوا كيس كيليا كوم بلي فالو رياليزي. هنا ما كانش هادي باسكو انا ما بعتش هادوك منين خليتهم شريتهم وصافي. وهذا غير كرييتو ما خدمتش فيه كاريمون. كرييتو في الاول وما خدمتش فيه. دونك سي l'objectif de la vidéo, je pense qu'il est atteint. Je vous remercie beaucoup. Ou si vous avez des questions, n'hésitez pas. Merci beaucoup, à la prochaine.